يعني هنا كنحاول انني ندوي مع الدراري على وديت documentation ديال la journée ديالهم، يعني documenter شنو كيديروا في النهار ديالهم، بحكم انه قلت ليه تصور انت كون كنتي مثلا صديق ديال شي واحد من دوك الناس اللي معروفين، وكنتي معاه مثلا في واحد السنة فلان فلانيه، ودازت الوقت، دازت واحد 6 سنين ولا 7 سنين، وبغيتي تلونسي واحد ال projet ديالك وبغيتيها تعطيها ك success story، يعني كقصة ديال انه راه دوزت مع فلان فلاني هادي، دوزت مع فلان فلاني هادي، فشكون اللي غيتيقك الا غير قلتيها؟ كلشي غيتيقك الا كنتي déjà صورتيها. Donc هنا فين كنقول documenter بعض الامور اللي كدوزهم اللي هما مزيانين، خذ maximum ديال التصاور، خذ maximum ديال الفيديوهات، يقدروا ما يفيدوكش دابا ولكن غيفيدوك من هنا 6 سنين. ودائما اي حاجة كتفكر فيها ففكر لها في 10 سنين اللي جاية ولا ال 20 عام اللي جايه. انا شخصيا كنفكر في ال 20 عام اللي جاية ان شاء الله الا بقينا في الحياه، وما تفكرش ليها في فقط في اليوم ولا غدا. دائما فكر، ولكن خذ واحد 10 سنين، واحد 20 عام ديال اشنو غادي يكون فيها. القضية ديال ويلا متنا اشنو غادي يطرا؟ الا متي راك حاولتي انك دير، ماشي بحال ما كاين والو كاع. Donc هذا ما كان.